ودابا هنا في العشية خرجنا، الصراحة بداو استعدادات باحتفال براس العام. الصراحة هنا ما كنحتفلوش به، يعني ما عندنا حتى شي علاقة به. هنا يبداو يصاوبوا الحلوى د la crème. هانتوما تا هاد الكاشير ما لونها زوين. وهنا جيت ناخذ واحد الكسيوه، دابا نشاركها معكم وعطيوني رايكم. صراحة لوينات زوينين الكاشيري. هنا الخزي انا خديت شكل اخر. هاكي كون نمشي قدامك الدري. هاكي. السلام عليكم الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يلقاكم هذا الفيديو احسن الظروف. وجيت نشارك معكم اليوم هذا الفيديو، فاتني ماشي شي حاجة ولكن نشارك معكم. نتوما كي جاتني ناس، كي جاني هذا اللون صراحة عجبتني، سخون اللبسه ديالها رطيبه وسخونه، نتوما حمقني الصراحة. تقول لي كي جاتني. صباح النور، بديت معكم الفيديو مع 9 الصباح، باقي الليل. انا مبغيتش نتسارع. قد كيحطوه، قد كيحطوه باقي السخون. لا نمشيو نشريو الدجاج هو الاول. دابا حنا عند مول الدجاج، صباح داير 20 درهم الكيلو. نتوما شحال داير عندكم؟ ماما انا ما غاديش نبقى يشخبط عليا الدار. ماما الدقيق والكاوكاو سنيدة. دابا هنا فاش كندي ولدي للمدرسة كنجي للسوق كنتقدى تقضيه كسكسو، كنهبط نوجد الغدا، عاد كنطلع على خاطري للسوق. الصراحة هنا يلاه القياطن كيحطو، نتوما كتشوفوا الخير موجود تبارك الله، ولكن الغلا الدرويش مسكين مضرور الصراحة. الله يرحمنا ويعطينا الشتاء. هنا كنتقدم من عند هاد السيد عنده الخضرة ديال البلاد، الصراحة كالخوت القرعة الخضراء courgette غلات بزاف، او 360 300. صراحة شحال زوين التسارع هكا في الصباح في السوق، واحد الجو يا سلام والبرد. على العافية في بوحه. خمسة الخلطة تاع عزيز. انا ما عرفتش باش نمسح. اما للحوايج القياطن كلشي مازال عاد كيحطو، مازال السوق خاوي. انا وسطهم الاخر لا اقول في الدار. هذا كيبيعوا الحمامات ديال ميكا اللي بغا يدير. دول غلا المن لا الخاتم. وهنا دابا في المحلبه ضروري ناخذوا البينة للكسكسو. هاد اللعيبات شفتهم بحال هكا 3 دراهم زويونين، جبت انا منهم 3. بحال هكا ديروا فيهم الكوفيتيات. القرعة عرفتوا هاد القرعة الخضراء شحال دايرة؟ 300 240. جبت انا غير 4، وجبت القرعة الحمراء. صباح السلام عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ها انتم يا البنات، انا وامي باش كنحتفلوا. هذه هي الطورطه ديالنا ياك امي؟ ما احسن هذه ولا الطورطه؟ اش من طورطه باش خرم حاش في الربيعه باش ياكل الطورطه ديال البيض والسميده. حنا كرهناه. صافي هاد الطورطه ديالنا وجدات، واخا ناقصها الزيتون. المهم جات زوينة. هنا صاوبت حلوة لبنت خالي وكيكه لجارتي. الصراحة انا ما كنحتفلش براس العام وما عمري غنحتفل بيه. وهنا اول مرة غادي نعرف بطاطا الحلوة هي اللي صالحه لمالين السكر، حيت كنسمع بطاطا الحلوة كيحسب لي راه فيها الحلاوة، ولكن بالعكس قال لك هاد البطاطا الحلوة صالحه لمالين السكر احسن من الاخرى. اللي ما عارفش هاد المعلومات حتى انا ما كنتش عارفاها. البنات شكون اللي مجرب هاد الريسيل ديال اوريفلام؟ صراحة زوين وكيطلع الشفار، ولكن فاش كنجي نغسلو نحيدو ما عرفتش كيلصق تحت العينين ما كيبغيش يحيد. بالنسبة للتطلع راه سيطلع زويون، ولكن كيلصق تحت العينين ملي كتجي توصلو ما كيبغيش يحيد. هاك. مشاو للسوق.